منه واسترسل، واذا إيه. كاتب عن الاصدقاء. ان شاء الله، ان شاء الله، ما جدنا غير الاصدقاء، ما شاء الله طعناتهم هواية يعني. ايه، دليل ومن بعد عيناك ظليت. دليل ومن بعد عيناك ظليت، وعلي يذكر بشمس الصيف ظليت. الله. ليش تروح هاي الروح بس تنوح، بهاي الدار لك تذكار. الله. بي النار من يوم اللي رحت لليوم ظليت. الله. اطش دمع بصورك واهلي. الله الله الله. انا طبعا انت ترخصت منك حتى استعين الموبايل لان جدد. يلا. وهل يخفى الشعر وسيف الحلفي، وهذا الكادر يستاهل انه ينقرا بجديد. بدول عينك. تقول حكيت بظهري، حكيت بظهري، قلت الملح عثرة ناس، الشيب ما كثر بالراس يبيض وجه المراية. وانا مالح بخت بس ربع مصخة وحيل ربع شوية بس غيبتهم هواية. الله الله، ربع شوية بس غيبتهم ربع هواية. شوية بس غيبتهم هواية، ويه تابوت، ويه تابوت كل ربع شكلها. ويه تابوت كل ربع ربع شكلها، شكلها. وكطير رويحتي وجنحه شكلها. شكلها. مكتف وادري جنح انكض، اطيح سوالف من انخض. بس هو الوقت خربان من صارت العشرة تقيسها على الحظ. الله. وحيد وقلت تتعوض. دي يلا المهم ويه ابيض. الله. الهو معيش هواي حلوق، بس عايش لوحده وعمره ما ينكر. الله. ويسألوني على عافيتي شكلها. يسألوني على على عافيتي شكلها، وجفاهم قضى سنين يلوج بيه. الله. وماشيتهم دقة ونبض، ماشيتهم دقة ونبض، عايش كنت على الفطرة. وظهري بكثر ما منطعن من نوقف قبال الشمس يطلع ضواها بخصرة. الله. وقضن حوليا وانا ادري بحولي الثالث ما يظل واحد بحولي. الله الله. الله يسلمك سوي. وقضن حوليا وانا ادري بحولي حولي الثالث الثالث. ما يظل واحد بحولي. بقلب الطعن مو خنجر. الحكي يلجمني واتعور، وزت متني، ازت متني الشتاهم دفو بهيمة وليل، بس خنجرهم بعافيتي يتخوصر. الله. ادز روحي الذنبهم عافية ومعروف، والقاهم وجه منكر. الله. بدا بي الوجع يكبر. منشبخ نملة بيها عافية. الله. ما مفتهم حكي الشيخ، بس بزود ربعي براسي ظل يفتر. الله، ما مفتهم ما حكي مفتهم الشيخ. حكي الشيخ، بس بزود بس ربعي بزود ربعي براسي ظل براسي يفتر. ظل يفتر. اذا احكي الحكي منهم بحولي. اذا احكي الحكي منهم بحولي يلدهم ينزع عالصار بي. الله. وديلي ولو اي شيء. وديلي ولو ولو اي أي شيء. شيء. عطرك، ضحكتك، جرحك. الله. يلهيني واشيلك لحظة من بالي. الله. اشتهيت المقبرة تلمني من اشوف مكانك الخالي. الله. يا ابو جرحي، يا ابو وديلي، جرحي. وديلي. وديلي ولو اي شيء، عطرك، ضحكتك، جرحك، يلهيني واشيلك لحظة من بالي. الله. اشتهيت المقبرة تلمني من اشوف مكانك الخالي. الله. يا ابو جرحي، يا ابو جرحي، ايش بعد لجفاك وانفيض، وراويك اللي بقلبي شبنا وانفض. الله. يا ابو جرح، ايش بعد لجفاك وانفيض، وراويك اللي بقلبي شبنا وانفيض. الفقدن مني يتعلمن. نواعي ومثل ما ونن. الله. والمخلفات توم بتوم مثل رباي ما ربى. الله. سند قود السنة والهم صبر وتكاون ويلهم. الله. وبقلبه غدت عطاب، عطاب ذاك الصوب هم ينشم. الله. معيدي والربطنا وياك ملحة، وسالفة عشاق ما يربطنا بيك الدم. الله. معيدي والربطنا وياك ملحة، وسالفة عشاق ما يربطنا بيك الدم. ايش بعد وترد، ايش بعد وترد وشبقى تكون ونفيض. الله. ايش بعد وترد وشبقى تكون ونفيض بدمع حد ما يشح الشوف بيه. الله. ويا اخر بذيه خلينا نهديها لجمهور الطلبات حتى ما ناخذ من وقت. تقول شو كلها طلعت عاشقة تسولف ذيك. شو كلها طلعت عاشقة عاشقة تسولف تسولف ذيك. وكل من وياك اليوم ماخذ دوره. الله. خليتنا حكاية بحلق ذاك الكان يتمنى ويا خيالي ياخذ صورة. الله. يتمنى ويا خيالي ياخذ صورة، وصورك يمي سرك ذاك يا بين شمتاني وتفضها بعد. يا بين. صورك يمي سرك ذاك يا بين يا بين. شمتاني وتفضها بعد. يا بين عظم متمدد جنازه. مشيب منزل في راسي لحد جدمي وشعب شازه. الله. رتشيتي ومرتعش كلي. وافز مرات من ظلي. الله. نصفن بي وصيحه حوي اشوفه برفع عكاز. خطير. ايش جنيت وخنت تاليتي. ايه. يا خطوة وعثرة بصيتي. الله. غربه غربه بعيني كل الناس. وانت لوحدك يا ناس وطن متربع بريتي. الله. حبلة حبلة عيون بشرك ومس يا بين صورك والثغيب اشتعل بي. الله. صورك والثغيب اشتعل. الله يخبله. الله يسلمك. ليش يحكون على المشطر؟ هاي ما يعرفون يكتبون. هاي الجميلة الابيات الحلوة تعطي مساحة تفتح لبوذيه يعني. مو أكثر. بس مساحة، لا هي شوف حتى جمالية تصير الابوذيه، يعني مو الا ثلاث ابيات يعني جل احترامنا للكتاب الابوذيه. جل احترامنا، الله شاهد انا مرات يعني لا هو هم بيت ابوذيه. اكثر شوف سيف، انا كلش احترم قضية الشاعر المختص له بلون. انا الله شاهد مرات يعني بالبصرة أو بمحافظة اشوف قدامي شاعر، يعني قبل فترة انت يمكن كنت موجود بمهرجان قبل فتره 4 سنوات مال مهرجان المعقل، ما اتذكر اسم المهرجان، يعني قاعد حسام سباهي ترخصت مني يلا قريت ابوذيه. شاعر تلقاه مختص بلون يعني. حتى استحى اقرا قدام حسام هم الأبوذية. طلع من الاختصاص. هي حسام هسه كلهن يكتبهن. اي. لا انا قصدي مو لا. حسام شاعر متكامل بكل الالوان. بس حسام بالفترة الاخيرة اجاد الابوذيه. خلينا نكون اكثر واقعيين، هو رجل بالقصيدة بالشاعر متكامل. بس انا قاعد ضربت لك مثال يعني احترامي لشعراء كتاب الابوذيه، اذا اشوف شاعر مختص له بلون اترخص مني يلا اقرا ابوذيه، هاي من باب الاحترام. احسنت. زين اذا هو اكو ناس هي ما تحترم نفسها وتنزل منشورات على اليوتيوب، ايش اسوي لها؟ انا اخلي ما ياخذ مني، لا ياخذ مني ولا يعطيني.